السلام عليكم جايز، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. في هاد لا فورماسيون ان شاء الله غنتعلموا لي تكنيك ديال لي غرافيك ديزاين، سيرتو اننا غنستعملوا لي لوجيسيال بحال لو فوتوشوب، إليستراتور. هادو سو سون دي لوجيسيال لي معروفين في لو غرافيك ديزاين. كاينين دي زوتر لوجيسيال مي هادو لي بلو بيرفورمون وكيخدموا بهم بزاف ديال الناس اي بزاف ديال لي ديزاينر في العالم كامل. المهم غنبداو باول لوجيسيال اللي هي لو فوتوشوب. اللي كنبغي نوصيكم الدراري هو تركزوا معايا في البيجينين، في البدايه ديال هاد الفورماسيون هادي، حيت غنبداو بلي باز، ولي باز هي اهم حاجه من هادشي كامل. حيت منين غنوصلوا لابارشي ديال انترميدييت ولا ادفانسد غنتعلموا لا كونسيبسيون لا مانيبيولاسيون. دونك خصك تكون ضروري شدي شي لي باز باش ما يجيكش داكشي صعيب. اي حاجه تعلمتيها في لي باز شديتيهم مزيان، اي حاجه تخيلتيها في دماغك بغيتي ديرها في الفوتوشوب تقدر انك ديرها، انك ديزايني داك الشيء اللي بغيتي نتايا بطريقه ديالك، بلي زوتي ديال ديزاين. الوغ نبداو على بركه الله. بالنسبه غنبداو بالانترفاس ديال الفوتوشوب. كيف ما كتشوفوا معايا هنا كاينين لا بار دو منو، لا بار دي زوتي، لا بار دي كالك اي لا بار دي زاجستمون. المهم بالنسبه هنايا عندنا الفايل. هنايا عندنا نيو اند اوبن. نيو بالنسبه اننا غنبداو واحد لو بروجي جديد اولا غنخدموا على واحد ليماج جديده. اوبن عندنا واحد لو بروجي ديجا عندنا في البيرو، بغينا مثلا نديرو فيه دي موديفيكاسيون ولا نعاودو فيه شي حاجه ولا المهم. هنايا بالنسبه للاكسبورت، المهم هنا سالي داك لو ديزاين ديالك اولا هذا كتبغي تحطو مثلا عندك في البيرو على واحد الصيغه ديال فوتو ولا بي دي اف ولا هذا. دونك هنا كتختار الاكسبورت، كدير سوا كويك اكسبورت ان بي ان جي، وغنعرفوا من بعد شنو هي بي ان جي، جي بي او جي. سو سون دي فورما ديال لي فوتو، من بعد غنعرفوهم شنو هنا كاينين لي فورما ديال لي بي دي اف ايتترا. المهم نبداو بعدا ب نوفو ولا نيو. هنا كيف ما كتشوفوا معايا بالنسبه للنيو، هذه هي لا فورم ديال لو بروجي اللي غنبدا عليه، ليماج اللي غنبدا عليها. هنا عندنا نيم، هنا تقدر دير لو نون ديال لو بروجي ديالك، مثلا نسميه لاكتوس مثلا هنا لو دوكيمون تايب. شنو اللي باغي نخدم عليه انا؟ واش باغي نخدم على الويب ديزاين، موبايل اب ديزاين، فيلم اند فيديو، شي حاجه بغيتي ديرها في فيديو، اولا فوتو عاديه ولا يو اس بيبر ولا انترناشونال بيبر. المهم انا كنخليها كاستم. المهم حتى كنبغي نخدم على الويب ديزاين ولا هذا كنخدم على هذا ولا ارت بورد. المهم كاستم مزيان. هنا عندنا الويدث، الهيت، هنا عندنا العرض والارتفاع، الطول. دونك هنا عندنا اننا بالبيكسلز اولا بالسنتيمتر. هنا بالنسبه للقياسات اللي كاينين بالنسبه للبيكسلز، الا بغينا نخدموا على شي فوتو مثلا بغينا نحطوها في عندنا غير هنايا في بيسي ولا نبارطاجيوها سور لي ريزو سوسيو، ولا مثلا شي حاجه اللي كتكون ديجيتال بغينا شي حاجه مثلا امبريميوها غنخدموا بالسنتيمتر، اللي غيخلينا اننا نعرفوا القياس ديال ديك ليماج ديال ديك لاباج ديالنا، واش A4 واش A3 واش A5. المهم على حساب نديرو بيكسلز. المهم نختارو هنايا في الطول مثلا 2000 بيكسلز، غنعرفو شنو هو البيكسلز من بعد. هنا عندنا ريزوليشن. عندنا يا اما كنديرو 72 يا اما 300. غنشرح لكم شنو هي لا ريزوليسيون. يا سوا كنديرو 72 يا سوا 300. بالنسبه لا ريزوليسيون، هي الدقه ديال لا فوتو، يعني لا كاليتي ديالها. كيف ما كتشوفوا معايا في هاد التصويره هذه نبين لكم. هنا عندنا 50 دي بي اي، 100 دي بي اي، 200 دي بي اي، 300 دي بي اي. المهم 72 راه كاينه ما بين 50 و 100 هنايا. كما كتشوفوا معايا هنايا 50 دي بي اي. هنا كاينه كتشوفوا لا كاليتي انها مضبه، يعني ما كايناش واحد لا كاليتي طالعه بزاف. هنا عاوتاني شويه، هنا عاوتاني غادا شويه، مي 300 اللي هي طالعه بزاف، لا كاليتي واضحه فيها. مي
غنوضح لكم الفرق ما بين 72 و 300. هنا في 300 كنستعملوها مثلا الا بغينا نامبريميو شي حاجه. كاينين القياسات ديال 300 غنوريهم لكم من بعد. وفي 72 دي بي اي انا كنستعملوها في لا فورما ديجيتال، فوتو ديجيتال مثلا بغينا نحطوها سور انستغرام ولا سور فيسبوك ولا في لي ريزو سوسيو ولا مثلا ويب ديزاين باغ اكزومبل ولا شي حاجه. الى لاحظتوا بانه 72 في 72 غتعطينا 5100 وشي حاجه. المهم تعطينا واحد القياس اللي على حساب القياس ديال ليكرون ديالي اكسترا. مي 300 فوا 300 تعطيني واحد القياس اللي كبير على القياس ديال لي زيكرون ديال لي بي سي ديال لي تيليفزيون ديال سميتو. دونك 300 كتستعمل في ملي كنبغيو نامبريميو شي حاجه ولا كنخرجوا شي بانو دو بوبليسيتي ولا شي كارت ديال ديدونتيتي ولا. المهم نوريكم قياسات. بالنسبه للقياسات كاينه لا طاي دو لا كارت. هنا كنستعملوا لا ريزوليسيون دو 350 بيكسل بار بوس. هنا في الويد كاين 5.5 9 سنتيمتر في الطول في العرض، 9 سنتيمتر في العرض و 5.5 في الارتفاع. فورما دو بابي ريغوليير. هنا غنستعملو سنتيمتر اللي هو A4 مثلا 28 واحد بابي عادي هذيك لا بابي بلونش. مهم A3 72 فوا 29.7 سنتيمتر. A2 50 fois 30 cm. La résolution est de 300 pixels par pouce. La taille des livrets, مثلا la taille ديال الكتوبة 17 fois 12 cm. La résolution de 300 pixels par pouce. هو كلما كنزيدو في البيكسلز كلما كتكون لا كاليتي طالعة. كيف ما كنعرفوا انه باغ اكزومبل نعطيكم مثال في لي تيليفون ملي كتكون كتسمع كاميرا دو 48 بيكسل مع كاميرا ديال 16 بيكسل، راه كاين واحد الفرق في لا كاليتي ديال لا فوتو. دونك هنا كلما زدنا الحجم ديال لي بيكسلز اولا لو نومبر ديال لي بيكسلز كتكون واحد لا طاي واحد ليماج لي عاليه بزاف ودو كاليتي. ندوزو دابا لحاجه اخرى. دوينا على لا ريزوليسيون. دابا غندوزو كولر مود. بالنسبه لهنا الكولر مود كاينين 5 ديال لي كولور ديال لي مود دو كولور باردون. هنا كاين الار جي بي كولور. ار جي بي هو ريد جرين اند بلو. هاد 3 ديال هاد لو مود باردون ديال الكولور يكونوا 3 ديال لي كولور سبيسيفيك اللي هما الاحمر والخضر والزرق. غنشوفوا علاش بالضبط على تسماو ار جي بي. بون هنايا في ار جي بي كيف ما كتشوف ريد جرين اند بلو هذه كتكون لو مود دو كولور ديال الفورما ديجيتال. مثلا بغينا نحطو دي فوتو في ريزو سوسيو اننا ما غنطبعوهاش ولا نخرجوها باغ لامبريمونط كنستعملو الار جي بي المود ديال الار جي بي يعني فورما ديجيتال. في السي ام واي كي هنا سي ام واي كي اللي هو هنا سي ام واي كي اللي هو ساين اللي هو داك البلو سيال مع الماغناتيك اللي هو داك الموف يلو اند دارك اللي هو نوار. هادو كات ديال لي كولور اللي كاينين في هاد لو مود دي سي ام واي كي. وهذا هو لو مود اللي كنستعملو في البرينت يعني نبغينا نخرجوا واحد لا فوتو اولا شي حاجه من لا ماشين ديال لامبريسيون. دونك كنستعملو سي ام واي كي. اي اون باراليل كنستعملو لو سنتيمتر سي ام واي كي مع لو سنتيمتر مع 300 دو ريزوليسيون اولا من 62 حتى ل 300. هذا هو القياس ديالها و لا فورما ديالها. هنايا عندنا بيت ماب. البيت ماب شنو هو؟ نشوفوا شنو هو عاوتاني. بيت ماب كتكون الشكل ديالو داير على في واحد الشكل على شكل مربعات صغيره كيشكلوا واحد ليماج مثلا بحال هكا.
هذا هو البيت ماب. مثلا هنا كتبان لكم واحد العين وواحد بزاف ديال المربعات كيشكلوا لينا واحد ليماج في الاخر. عاوتاني شنو عندنا؟ جراي سكيل واحد لو مود ديال كولور اللي كيكون كنخدموه غير بالابيض، البلاك اند وايت عادي. فحال مثلا هاد لا فوتو هادي كتخدم غير بالبلاك اند وايت، ما كنستعملوش فيها لي كولور ولا شي حاجه اخرى. بون هادو كانوا لي مود دي كولور اللي عندنا. غالبا ملي كنخدموا على فورما ديجيتال كنديروا ار جي بي كولور، غرين ريد جرين بلو. علاش سماو ريد جرين بلو؟ انا نقول لكم علاش. حيتاش باغ اكزومبل مثلا ملي كتكون كدير بصبعك على ليكرون فحال هكا كيخرجوا واحد لي كولور. هادوك لي كولور كيخرجوا منهم الغوج والخضر والبلو. هذاك الشيء علاش تسماو الار جي بي كولور، حيت هو لا كولور ديال السكرين ديال ليكرون ديال اي الكترونيك، يعني فورما اكران ديجيتال. هنا عندنا 8 بت او لا 60 بت او لا 32 بت. هنايا عندنا بالنسبه لا ديفيرونس بيناتهم تلكو ملي كنكون خدام مثلا على واحد لو ديغرادي في ليماج ديالي كيكون مثلا الاختلاف بيناتهم على هذا الشكل هذا. مثلا ملي كنكون غادي طالع من الويت حتى للفوق يعني ل 32 كيزيد داك الليونه ديال الديغرادي كتزيد يعني مع لي كولور منسجمين مع بعضياتهم. ولكن في الويت كيبان داكشي فهمتي كل حاجه انديبوندون، كل كولور انديبوندون على الاخر، ما كيكونش واحد الخليط ما بيناتهم. دونك هذا هو لا ديفيرونس ما بين الويت و 10 و 16 و 32 الى ما فوق. هنايا عندنا بالنسبه هنايا غنابليكيو ليماج ديالنا اللي غتكون على هذا الشكل 1500 في العرض و 1000 في الطول. دونك نديرو 16 بت. فوالا كاستم بروجي ديالنا. فوالا هنايا عندنا 1000 هنا في 1500. دونك حتى لهنايا كريينا اول ايماج اللي غنخدمو عليها واللي غندير. حتى لهنايا غنكونوا سالينا عرفنا لي فورما ديال لي فوتو، عرفنا كلكو تروك في الانترفاس ديال الفوتوشوب، ريزوليسيون، بيكسلز، الباتش، السي ام واي كي، الار جي بي. مازال غنعرفوا اكثر واكثر في الحلقات الجايه ان شاء الله. خليكم كونسونطري في هاد لا فورماسيون هادي حتى لافان باش تشدوا لي باز ديال لي ديزاين وتكونوا متمكنين انكم تكرييو فو بروبر ديزاين ان شاء الله.